السلام عليكم خوتي، صاف فطوركم ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غادي نوريكم كيف تستعملوا لي كونت اوفلاين وكيف تاجوتي الكونت ومن بعد زعما لي طاب كيف دير تلعب في الجو. دونك بيان سور حنا كي نرسلو لك الكونت لادريس ميل والمود باس تروح هنايا اجوتي ان نوفو، دير لادريس ميل اللي نمدوها لك. فوالا دونك ابري ما تكتب لادريس ميل بون ما تزيد ما تنقص كيما نرسلوها لك كتبها. ابري دير سويفون، فوالا يخرج لك المود باس، تكتب المود باس اللي نرسلوه لك. ابري من تكتب المود باس تاني دير سويفون. ومومون ابري يخرج لك ميساج بلي خاصك ان كود دو فاليداسيون ولا كود دو سيكوريتي. ها ولا زعما بيتاكد بلي البروفيل تاعك. دونك تتخير هنايا ايميل، ها انا فوالا كاين ايميل، كاين utiliser une application، كاين entrer un code. دونك تتخير هنا ايميل دير سويفون. ابري ما دير سويفون الكود يوصلنا في الايميل تاعنا، دونك تكونتاكتينا وحنا نرسلو لك الكود. فوالا الكود سي بوني درته. بون الكود نرسلو لك يا حنايا صاد ولا الفوندور اللي شريت عليه. دونك توجور تكونتاكتي الفوندور تاعك، ابري دير سويفون. فوالا تخرج لك هادي بارطاج دو دوني دي زيديتور. دونك هنايا دير كونتينيي. ابري الايتاب لي موراها جينيراسيون دو رابور تاني دير كونتينيي. ابري هنا يقولك بريفيرونس كونيكسيون اي سيكوريتي. هنا كاين بزاف ناس يغلطوا يديروا لو فيروي. دونك هنايا دير اوكين بارير. عاود هنا تخرج لك تاع الجيم باس التيميت، يقول لك الا راك باغي تشترك في الجيم باس التيميت ولا. دونك تدير نو ميرسي. فوالا انا دخلنا في الكونت هذا تاع دو كريو دو. ابري تروح لميكروسوفت ولا تروح للستور هنايا. تشارجي على الجو اللي شريته. بار اكزومبل اذا انت شريت فيفا ولا تجي هنا للستور تشارجي على فيفا. دروك حنايا دخلنا الكونت تاع دو كريو دو. دونك هنا غادي نشارجو على دو كريو دو، لا جو دو فواتور. فوالا راني في السطور هنا غادي نشارجي دو كريو دو. فوالا دو كريو دو. دونك ابري ما تدخل في ميكروسوفت وتشارجي على الجو، يقولوا لك هنايا فو بوسيدي سو جو. هاي راهم كاتبينها لك وتقدر تانستالي الجو. هالا هنايا كاين انستالي. دونك تكليكينا على انستالي ويتلونسي لك تيليشارجمون يطلع لك في الفيل داتونت. فوالا دونك خوتينا غير باه نوريكم باسكو عندي كونيكسيون شويه ثقيله. دونك تيليشارجمون تاع الجو غادي يطول، يوليو هذا 15 جور ولا بتيليشارجا.
بيتيليشارجا. دونك غادي نورو لكم كيف تلعب اوفلاين شوا بجو واحد اخر. بار اكزومبل غادي نوري لكم في اساسن هذاك غادي تلعبه اوفلاين. دونك كيما قلت لكم في الاولى تكونيكتي بالكونت تاع اساسن. راني كونيكتيت بالكونت تاع اساسن. سي بون راه تكونيكتا. دروك تكونيكتي بالكونت تاعك. ها ولا انا الكونت تاعي. دونك كونيكتي بالكونت تاعك من بعد تدخل اساسن. بون انا ليكزومبل راني داير على اساسن بصح سا ديبون على الجو تاعكم نتوما اللي راكم شاريين. كيما راه شاري فيفا ولا راه شاري فورزا ولا يدخل في الجو تاعه. دونك خلو الجو يطلع حتى يوصل المنيو تاع الجو. فوالا دونك راني وصلت هنا غادي ندير كونتينيي. غيطلع لي جو. فوالا دروك سي بون راني في المنيو تاع الجو. دونك نروحو ديزاكتيفو لا كونيكسيون. دونك تدخل في بارامتر هنايا. بعد ما تدخل في جينيرال. هايلا تعاود تروح بارامتر ريزو ودير سو ديكونيكتي. دونك ابري ما لا كونسول تاعك تديكونيكتا صاي دروك ماش عندك ويفي دونك راك اورلين. دروك دير روتور هنايا ها وتولي للجول. دونك دروك تقدر تبدا تلعب نورمال هنايا. شغل دروك راك تلعب اورلين ونورمال ما عندكش بروبليم. يعني الناس اللي عندها مشكل يقولك بلي ما عرفتش كيفاه لي زيتاب وكاع. هذا فيديو يفهمكم هنا كاع كي دير تدخل تلعب في الجو. دونك يعني تلعب اونلاين يعني تلعب غير الصور تاع الجو متنجمش تلعب اونلاين. دونك هذه هي فوالا مخرج الجو ما والو. دونك هذه هي هادو هما لي زيتاب خوتي. نتمنى تكونوا فهمتوا ان شاء الله. واللي عندك كاش حاجه ولا خلل دونك اللي عجبته لا فيديو ما ينساش يدير جيم وبارطاجو. بالك تقدروا تعاونوا صح تقدروا تعاونوا صحابكم ولا كاين شي ناس اللي ما راهمش يعرفوا هاد الاوفلاين. وما تنساوش تابونوا لاشين يوتيوب تاعنا. السلام عليكم صافطوركم.